سعادة النائب الأول عبد النبي سلمان. شكرا معالي الرئيس. معالي الرئيس، هذا المشروع المرسوم مرسوم هام طبعا، لكن أيضا هو يتعلق بقضية أساسية، قضية يعتمد عليها يعني أكثر من 85% من اقتصاد البحرين. نتكلم عن مرسوم يتعلق بتغيير شركة بابكو، الشركة الأم لكل الشركات في البحرين من صناعة النفط. تغيير الاسم. معالي الرئيس، أنا عندي أول شيء سؤال، يعني كثرت في السنوات الأخيرة تغيير مسميات الشركات من دون أن نلاحظ تغيير جوهري في أداء هذه الشركات. هذا أول شيء. الشغلة الأساسية، احنا لسنا ضد تغيير المسمى طالما هناك متغيرات اقتصادية إقليمية ودولية، فهذا أمر مطلوب. لكن ما هو الأفق بالنسبة لهذه الشركات؟ ما هي التوجهات المستقبلية؟ غير واضح في التقرير ما هي المؤشرات، وبالعكس هناك مؤشرات ربما يعني تبعث على الخوف ويعني التردد أحيانا باتجاه هذا المرسوم. نرجو أن نكون واضحة من قبل ممثلين الوزارة وممثلين الشركة هنا. يعني أولا مع الرئيس، ماذا عن الوضع المالي للشركة حاليا؟ احنا نحتاج نعرف. يعني تكلم التقرير عن وضع يعني مبهم تقريبا، أن هناك اليوم وضع مالي للشركة يستدعي هذه التغييرات. احنا نعرف مع الرئيس أن هناك اليوم أكثر من 7 مليار دولار قرض على شركة بابكو. هذا قرض طبعا لا يسجل في الديون العامة للدولة. هذا شيء يعني كبير نحتاج إلى التوضيح. احنا ما نتكلم عن مليار، نتكلم عن 7 مليار لتحديث المصفاة. جيد أن تكون لدينا مصفاة محددة. 7 مليار دولار. 7 مليار دولار. جيد أن تكون لنا هذه الرؤية في تجديد الشركة، لكن كيف سنتعامل مع الوضع المالي للشركة الحالي والمستقبلي؟ الشغلة الثانية، احنا نحتاج نطمئن لهذا الوضع، لأن ليش أنا ذكرت هذه النقطة مع الرئيس؟ لأن في التقرير نفسه يذكر في بند من البنود، بند رقم 5، يتم تمويل المشروع الجديد لتحديث المصفاة جزء من رأس مال الشركة والباقي من خلال الاقتراض. هل أيضا هناك توجه لا سمح الله للمزيد من الاقتراض لبابكو فوق 7 مليار؟ احنا اليوم لحد الآن ما نعرف شنو 7 مليار، كيف سيتم التعامل معها وكيف ستغطيها بابكو في المستقبل. فما هو يعني قادم ربما يكون أسوأ لا سمح الله. الشغلة الثانية، ما هي استراتيجية البحرين تجاه شركة بابكو تحديدا بشأن التخصيص مع الرئيس؟ اليوم في توجه عام في البلد وللأسف في المنطقة باتجاه تخصيص العديد من الشركات. المخاوف اللي عندنا في هالجانب مشروعة، لأن اقتصاد البحرين يعتمد مثل ما ذكرت على أكثر من 85% من إيراداته ودخول البلد، 85% على النفط، صناعة النفط. لا نعرف أفق صناعة النفط في البحرين حاليا كيف سيتم، وفي نفس الوقت يبدو من ملامح التقرير أن هناك توجه لتخصيص قطاع النفط. هذه مشكلة كبيرة إذا لم تدرس دراسة وافية مع الرئيس. احنا لا نعترض لمجرد الاعتراض، لأن هناك مشاريع تم تخصيصها في البحرين بعيدا عن سياسة النفط وصناعة النفط لكنها فشلت، وهناك أيضا مشاريع نجحت ربما، ومن بينها الميناء والجمارك يعني. لكن احنا في صناعة النفط هي صناعة مفصلية للاقتصاد الوطني، وبالتالي نحتاج أن نعرف بالضبط ما هي ملامح هذا التخصيص أو هذا التوجه نحو الخصخصة. هل سيتم مثلا بيع جزء من أسهم الشركة؟ وما هي النسب؟ على الأقل المملكة العربية السعودية طرحت نسبة، البحرين لم تطرح نسبة، حتى في التقرير هذا لم يطرح نسبة في الجانب. احنا نحتاج أن نستوضح أكثر، لأنه لا توجد شفافية بالنسبة لهذا التوجه على الأقل في التقرير. الشغلة الثانية مع الرئيس، شنو الاستراتيجية صناعة النفط في البحرين؟ أنا ما أتكلم عن بابكو الحين، أتكلم عن صناعة النفط. هل احنا بالفعل يعني سمعنا كثيرا أن هناك توجه لاستكشافات نفطية وفشلت بعض التوجهات، شركات جت وراحت، شركة إيني جت وراحت، شركات غيرها تايلاندية جت وراحت، لكن لم نسمع يعني عن استراتيجية واضحة. الآن معالي سعادة وزيرة السياحة تتكلم على الأقل عن استراتيجية وضعت للسياحة. احنا نحتاج نعرف بالتفصيل ما هي الاستراتيجية الجديدة لصناعة النفط في البحرين، وعلى ماذا تعتمد، وإلى أين احنا ماشيين، لأن هذه مسألة حساسة مع الرئيس. لأن التقرير يتكلم عن الأنشطة التجارية التي تنوي الشركة الدخول فيها مستقبلا. هذه حط عليها علامة سؤال، ما هي الأنشطة التجارية التي سوف تنوي الشركة الدخول فيها مستقبلا؟ هل هي بالشراكة مع شركات أجنبية؟ ثانيا في التقرير نفسه يذكر أن
هذه التغيير اللي جرى على اسم الشركة جرى نظرا لأن اليوم العقد اللي مع شركة أجنبية لتجديد المصفاة، هذه مو مبررات واضحة. اسمح لي مع الرئيس، نحتاج من الحكومة أن توضح لنا ما هو الأفق بالنسبة لصناعة النفط البحرين، ولماذا هذه التغييرات بين فترة وأخرى في المسميات. شكرا.